صباح الخير عليكم، مرحبا بكم sur ma chaîne YouTube La Belle Assiette des Z. راني معكم اليوم باش نديرو une pizza roulée. C'est le même principe qui m'a le pizza, c'est pratiquement les mêmes ingrédients. وشنو la pizza ديالي حنروليها. Aujourd'hui on va faire la pâte, la sauce tomate ou les garnitures. Pour commencer نبداو بلا بات ديالنا. بسم الله. واش عندي هنايا؟ عندي 500 غرام 500 غرام تاع لا فارين. عندي عندي هنايا واسمو عندي بازيليك يابس، حبق يابس نديرو باش نعطر به لا بات ديالي. فوالا نخلطو بيان. هذه هي لا بروميير هذه هي لا بروميير ايتاب كامل اللي نسبق فيها. فوالا نجي ندير الخميره تاع الخبز. on va faire une pâte. عندي une cuillère à soupe. هنايا لا بات حنديروها une pâte simple بلا ما نديرو لها دوك لي زاميليورون باش تجي بزاف طريه. لو بوت تكون شويه مقرمشه. دونك عندي هنا الخميره، نزيد معاها une cuillère هكا تاع لو سكر، une cuillère à soupe تاع لو سكر نحطو مع الخميره ديالي، ونحط une cuillère à café تاع الملح نحطو من جهه وحده اخرى. ونجي نطم لا بات ديالي بالماء سخون. عندي هنا ويل دوليف 2 كويير مي ماشي دوك باش نديرهم. نجي نطم لا بات ديالي بالعقل بالماء سخون. ça prend normalement 300 مي بلوز او موان. انا ما نديرش كلش، on sait jamais الفارينه هذه ما تشربليش بزاف. الماء يكون تياد باش نطم لا بات ديالي. نطم لا بات ديالي بالعقل. فوالا دوك الماء سا ديبون كل مره واش تشرب لا فارين. انا راني دايره 300 نديرهم بالعقل ونشرب. فوالا apparemment c'est assez. فوالا 300 هاي جات نورمالمون سوا. نطم لا فارين بيان كوم يفو، ونعجن شويه لا بات ديالي واحد 5 مينوت هكداك نعجنها. ابري جانكوربور l'huile d'olive ديالي. فوالا راني طميت البيتزا ديالي وعجنتها كيما راكم تشوفوا. واش نجي لهنا كي نكمل نعجنها نزيد لها 2 مغارف تاع زيت. فوالا ونطمها بالعقل. فوالا ندخل بيان هذيك الزيت. فوالا راني درت اون كويير، نزيد لا دوزيام كويير تاع زيت الزيتون، 2 مغارف كبار 2 كويير سوب. ونجي ندخل هذيك الزيت بالعقل ندخلها مليح، نزيد ندلكها شويه ونحطها تخمر واحد 1 heure de temps maximum, le temps qu'elle double le volume. Voilà. Après ma طابت la sauce تاعي نجي نميكسيها بيان. فوالا نكون نحي هذيك الزعتره ديالي ونرحي لا صوص تاعي. فوالا. وعلاش ما درتش لا طوماط كونسونطري مع الاول؟ شوفوا راهي تجي اورانج. نجي منا بون ندير الرند، نقدروا نديروا الرند مع الاول مع لو تان مع الزعتره. نجي ندوزنها فيها الملح، ندير لها شويه فلفل الكحل، ندير لها شويه بابريكا شويه عكري. فوالا l'équivalent هكذا. Voilà, une cuillère à café bien pleine. Voilà, نخلط. نزيد ندير لا طوماط كونسونطري. عندي une cuillère à soupe، دونك مغرف كبيره تاع الطوماط كونسونطري. وشنو ندوبتها في شويه ما، ودوكا نعاود نحطها فوق النار تغلي وتزيد تواسي دوب شويه. Voilà, après ma خمرت لا بات ديالي
je l'ai dégazé حطيتها sur un plan هكذايا عمرته بلا فارين و je vais essayer نحلها sous forme de rectangle نحلها شغل مستطيل فوالا نحلها بالعرض هكذايا ونعطي لها لا فورم تاع مستطيل. il faut bien fariner le plan de travail باش هكذايا ما تلصقليش لا بات كي نجي نروليها. فوالا نحليت لا بات تاعي ا بيتزا دوك نجي جو دوا لا فارسير وجدت لا غارنيتور ديالي باش ندير البيتزا ديالي. لو سكري هنايا باش ما تجينيش معجنه واش نحكم شويه ويل دوليف ونجوز كامل لا بات ديالي افيك دو لويل دوليف هكذا ما تتشمخش لا بات ديالي كوم جو في لا رولي تو باش ما تجيش معجنه من الداخل. جو مي اون كوش تاع ويل دوليف باش هكذا لا بات ça va faire شغل اون بروتيكسيون باش ما تتشمخش هكذا لا بات ما حاش تشرب لا صوص طوماط ديالي ديريكت. فوالا كيما راكم تشوفوا دهنتها كامل بالويل دوليف ونجي دوك ندير لا غارنيتور ديالي. عندي لا صوص طوماط كيما شفتوا انا طيبناها كيف فوالا نجي ندير لا صوص طوماط اي فريمون ماشي اون غروس كانتيتي تاع لا صوص طوماط ندير شويه ما نلحقش لو بور ديال او فون تما كامل باسكو كي نبدا نرولي فيها تخرج لي لا صوص طوماط. الوغ جو في جوست اون كوش هكذا با تري زيباس ما نكترش بزاف فوالا ونسيي نمشيها كامل لا سورفاس تاع لا بيتزا ديالي. هذه هي كيما راكم تشوفوا. فوالا نجي ندير لا غارنيتور. هنا عندي مرقاز كنت قليته باش نحيلو الزيت ديالو كامل راني مقطعاتو ونزيد نسيي وفي ا ميزور كي نحطو نفتتو هكذايا باش ما يجينيش كي نروليه. فوالا نيباربييه ان بو بارتو كامل. بور لا غارنيتور ديروا واش حبيتو تحبوا ديروا دي ليغوم مقطعين فلفل شويه بصل تحبوا ديروا دي شامبينيون تانت سورت دو بيتزا فيجيتاريان تحبوا ديروها بالطون تحبوا ديروها فياند هاشي كيما حبيتو. فوالا انا كان عندي شويه مرقاز في الدار دونك جي بريفيري نديرها بالمرقاز. وشنو يفو لا فارس يفو لا ريبارتير كامل على لا سورفاس تاع لا بات ديالي. فوالا نزيد شويه هنايا ان بو بارتو نكملها. فوالا هذه هي. عندي دي زوليف فيرت كيف نديرهم un peu partout ou pour donner le goût la pizza نزيد ندير لها زعترة لو تان نفتت لها شويه تاع من الفوق. فوالا عندي شويه تاع نجي نفتتو هكذا من الفوق. البيتزا تحب لو تان هكذا اون ريسبكت كاع لي غو تاع لا بيتزا. نجي جو راب ان بو دو فرomage او شوا فوالا نرابي تاني ان بو بارتو. يعني زدت الفرomage كملت الفرomage رابيتو والفرomage زدت له شويه فرomage بلون. نجي هنا ديليكاتمون نبدا نرولي في لا بيتزا ديالي. فوالا كيما راكم تشوفوا نبدا من الطرف ونجي قلت لكم il faut bien fariner le plan de travail باش يجيني سهل في هاد لا بارتي هنايا ونبدا ندور هكذا بالعقل. فوالا il faut être rapide باش ما تخمرش البيتزا باسكو اذا خمرت لا بات راح تزيد تلصق بلوس. فوالا il faut tout préparer à l'avance باش غير تكملوا
تحلوا لاباط تبداو تروليو فيها بلا عقل. فوالا نوقف العقل. جو ميتر ان بو دو فارين في يديا. فوالا كوم سا ما تلصقليش. فوالا ونكمل نروليها بلا عقل حتى لو بور. فوالا كيما راكم تشوفوا نكمل. Je roule ma pizza et je fais en sorte que la farce ما تخرجليش. فوالا هاو لو بودان ديالي تاع لا بيتزا. نجي دوك باش نقطعو. فوالا هنا نحكم ان كوتو وندير له لا فارين باش يتقطع لي فاسيلمون، ونجي نقطع بالعقل لا بيتزا ديالي ابوبري 2 سنتيمتر هكداك، ونجي نقطع بالعقل. دو طون ان طون كي نشوف لو كوتو ديالي يلصق نعاود جو فارين مون كوتو باش يتقطع فاسيلمون. اشاك فوا نعاود ندير شويه لا فارين في لو كوتو ديالي ونجي نرفد لا بيتزا ديالي ونحلها هكذايا. فوالا ونحطها في السنيوه ديالي نطيبها. هنا من اون فا با فير كيما لا بيتزا نطيبوها فريمون ان فور شو بزاف باسكو راهي غولي. فو نطيب بالعقل باش هكذايا لا بات من الداخل طيب. دونك نديرها à 180، نديرو لو فور ديالنا à 180 دوغري. فوالا نكمل نقطع كيما راكم تشوفوا ونكمل نعاود نحطهم يطيبوا ونعاود نولي لكم ان شاء الله. ا tout de suite. فوالا لا بيتزا ديالي طابت كيما راكم تشوفوا فيها. ça m'a pris une vingtaine de minutes. كنت زينتها هنايا بدي زوليف. لي زوليف on peut les mettre قبل ما نطيبوها. sinon un peu de fromage râpé et le tour est joué. Voilà, هادي la recette. c'est une pâte croustillante بنينة. j'espère تعجبكم و j'espère تسيوها. voilà, c'était la recette تاع اليوم. pizza roulée. à la prochaine inchallah.